في الأفق، ومرحبا عند تحطم أمواج البحر، ومرحبا بكم عندما يسقط الندى على الزهور. أيها الضيوف الأعزاء، حضوركم زادنا نورا وشرفا، وقدومكم وتقديركم لنا في قبول دعوتنا جلب لنا السعادة والفرح لقلوبنا. نتعرف لك اكيد طوالي جدا. الزول ده يجيب داير يظهر في الكاميرا يا جماعه الخير. كل الشعب الاريتري وكل الشعوب الاسلاميه بالف صحه وعافيه. بس ابدا اصحح شويه، انا من هيسن، جيت فقط لنورنبرغ هنا للاحتفاء ودعم الشباب هنا في المناسبه. من كرم. من كرم. ولك كم هنا في المانيا؟ والله في المانيا لغايه عندي 8 سنة. 8 سنة. اللي هي لم شمل، يعني حاجه نحن في الموضوع في الوضع الموجودين فيه، ونحن حاسه حاليا شتات يعني لا يوصف. نعم. فالشيء الوحيد اللي يخلينا حاسه اي حاجه تخلينا نجتمع مع بعض. وده انا افتكر يعني كون انه يوم صماديد ده يعني ما عنده اي اتجاه لجهه معينه، انه شامل لكل المكونات الموجوده، ما في انتماءات. نعم. يعني وده يجسد انه الشيء اللي قاعد نعمله معاكم اليوم في برنامج خش من طرف، يعني بعبارة عن أمسك زول من طرف وخش معاه في الموضوع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وانتم بخير، الصحة والسلام، وتعود الأيام إن شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والسلامة، وربنا يعم السلام في بلادنا. معانا أختنا سلوى من مدينة نورنبرغ، نحن قاعدين في مدينة نورنبرغ. وسلوى كل عام وانتم بخير، بالصحة والسلامة، وتعود الأيام، ربنا يحقق الأمان إن شاء الله. وانت وكل الشعب الاريتري وكل الشعوب الاسلاميه بالف صحه وعافيه. بس ابدا اصحح شويه، انا من هيسن، جيت فقط لنورنبرغ هنا للاحتفاء ودعم الشباب هنا في المناسبه دي ان شاء الله. شكرا سلوى. سلوى انت ادينا رايك في الاحتفال والتكاتف اللي عاملينه الشباب، وفعلا نحن نقدر وقفتكم معنا ان انتم جيتوا من اماكن بعيده عشان تتكاتفوا وتحتفلوا معنا. انت رايك شنو في الموضوع انه نحن نتحد ونتكاتف ونمشي قدام؟ انصح الشباب، تقدم نصيحتك شنو للشباب يا سلام؟ والله يا اخي، اولا هنا ما عايزه انصح واتكلم في الحته دي، يعني ما عايزه افوت حته انه اشكركم انتم كشباب للفته الرائعه دي. كونه نحن الان في يعني الجيل الجديد الان، الناس اللي بتعتقد انه جيل راكب راس، جيل الانترنت، التكنولوجيا، ما عنده علاقه بالتراث. دي لفتة جميلة جدا منكم، بتثبت عكس الناس ما يقولوا عن الشباب في الوقت الحالي. صراحة من جيت أنا هنا ألمانيا 6 سنوات، يعني احتكيت بالشباب كثير جدا. شباب واعي بقضيته، واعي لمشاكله، واعي لعاداته لتقاليده، والآن بتصور يعني اليوم الصماديد ده هو بيعكس اهتمام الشباب بتراثهم. بدأ فكرة على الانترنت والشباب، كان فكرة الأخ أحمد شيكاي تقريبا قبل 3 سنوات إذا سعفتني الذاكرة. والآن تم تجسيده من السوشيال ميديا على أرض الواقع. لوحة جميلة جدا أنا شفتها من الشباب، وأتمنى إنه كل الشباب الإريتري يقدر يعني يحذو حذوهم، ونشوف كده إن شاء الله في يوم من الأيام يعني مهرجان وكرنفال يعكس التراث الإريتري لكل اللبسات الإريترية، ايوه بيعكس ايوه التنوع الثقافي الإريتري ان شاء الله في القريب العاجل. شكرا جزيلا سلوى، وان شاء الله نكون معاكي.
اهلا بكم ومرحبا بكم من جديد من برنامج خوش من طرف. معانا ضيف عزيز علينا ممكن اجيب نتعرف لك. اجيب طوالي جدا. الزول ده داير يجيب، داير يظهر في الكاميرا. يا جماعه الخير، قوم شوف شغلك يا اخي، قوم امشي لك شغل، قوم يا الشماشي، قوم يا عاطل، قوم يا ملحد يا مرتد، قوم على عينك. مبروك تبروك روحك شفاته سالي. الكريم منصور آدم. منصور من اولادنا يا منصور. في إريتريا ولا ألمانيا؟ كل البلاد. والله في إريتريا من كرن وعصمات. يا سلام. مسقط راس تحيه عصمات لاهل كرن وعصمات هم جدا. وعصمات مهمه جدا. ايه ده المجتمع ده ان شاء الله. وصاحبي اول زول اول ضيف لنا بتعرف لك. هلا بك الاسم عبد موسى من مدينة ميونخ ألمانيا. عبد موسى. أيوة. اخبارك وصحتك كل سنه وانت طيب؟ تمام الحمد لله كل عيد مبارك ينعاد علينا علينا وعليك. العيد مره بك كيف؟ العيد والله السنة دي كان بالنسبة لي عيد مختلف شديد. يا سلام. يعني أنا عيدت هنا ما يقارب 7 سنين، كل مرة كنت بأجز في أيام العيد. شايفك لابس الزي الرسمي أيوة. هاجيك أنت في الزيت أصبر. يا سلام يا سلام. أيوة. ابو عبده، أنا أول مرة في السنة دي أنا ما عيدت العيد، كنت في الشغل بس. لكن الحمد لله عيدت هسه بدل فاقد يوم السبت. مبروك مبروك. كل بدل فاقد عمل له بدل فاقد. ومعانا الاخ محمود. استاذ محمود السلام عليكم. كل عام وانتم بخير، الصحه والسلامه وتعود الايام وان شاء الله ربنا يحقق الاماني. جمعا استاذ محمود، رايك في الاحتفال واجتماع الشباب وتكاتفهم مع بعض و كونهم يجوا من اماكن مختلفه عشان بس يكونوا مع بعض في يوم زي يوم السماديد. صراحه انا بالنسبه لي يوم عظيم، وان شاء الله المزيد من التكاتف والمزيد من التوعيه للشباب. انا اعتقد ان الشباب خلاص وعد وما في جهل ثاني. انت رايك شنو في الموضوع استاذ؟ تفضل. شكرا لك. انا حالخص الموضوع ده كله في حته واحده اللي هي لم شمل. يعني حاجه نحن في الموضوع في الوضع الموجودين فيه، ونحن حاسه حاليا شتات يعني لا يوصف. نعم. فالشيء الوحيد اللي يخلينا حاسه اي حاجه تخلينا نجتمع مع بعض. وده انا افتكر يعني كون انه يوم سماديد ده يعني ما عنده اي اتجاه لجهه معينه، انه شامل لكل المكونات الموجوده، ما في انتماءات. نعم. يعني وده يجسد انه الشيء اللي قاعد نعمله ده ولا قاعد يتعامل ده انه هو نوع من اللم الشمل. بيساعدنا لانه اللي قدام انه كيف نحن نجتمع مع بعض ونأسس. اكبر مشكله تواجهنا في البلد دي في المانيا هي مشكله الجاليه. نعم. جاليه ضعيفه، ما عندنا ناس مشتته. دائما نحاول ان الناس نجمعها في حتات زي دي، في اماكن زي دي، في مناسبات زي دي، عشان الناس والشباب بالذات يعني انه يجتمعوا ويكونوا قدوه لقدام. ودي يعني دي الاساس احنا القايمين به، وان شاء الله موفقين. شكرا جزيلا استاذ محمود. صراحه كلامك في غمه الروعه، وانا اضيف شيء بسيط لكلامك. صراحه التوعيه للشباب شيء مهم جدا، وانت زي ما قلت نحن المشكله اللي قاعدين نواجهها في المانيا هي مشكله الجاليه، وده موضوع يحتاج انه نحن نقعد ونتفاهم، وما في شيء اسمه استثنائي. نحن كلنا بشر عاديين نقدر نسوي ونقدر نقدم شيء لمجتمعنا. شكرا لك استاذ محمود، اشكرك للمداخله.